تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. وبدأنا نتعمق ومحتاجين تركيز بداية من الحلقة دي والحلقات اللي جاية إن شاء الله. وأهلا بيك معانا في برنامج روائع يوم القيامة. سبتك امبارح تقلب دماغك في موضوع الساعة. النهاردة هدي مثال تاني وهوضح فيه بعض المواضيع عشان تؤمن بالساعة، لأن من لا يؤمن بالساعة بيعيش العذاب هنا قبل هناك. مثال واحد عمال يجيله معلومات، ما تجريش بسرعة، انتبه لقوانين القيادة، قوانين المرور. يوم ربنا يبعت له إشارات عذاب صغيرة، يعمل حادثة، يخبط العربية، ما تمسكش الموبايل وانت ماشي، تبدأ إشارات تجيله، يشوف حادثة، حد حصل له حادثة، إشارات إشارات إشارات، والساعة آتية عمالة تتدرج إلى أن تصل لحالة قيامة الساعة. يعمل حادثة، إيديه تتقطع، رجله تطير، جت الساعة لأنك كنت مكذب بيها. وبالتالي لو انت مؤمن بالساعة كان من أول عذاب جالك هتفوق، أوبا أنا خبطت العربية، لا وقف اللي بعمله بقى. عشان كده ده اسمه قوم عاد. معظم اللي بيحصل لهم ان الساعة بتجيلهم وتقوم عليهم بأحداث سيئة عنيفة، بتلاقيه بيعيد نفس الخطأ. هو عارف انه غلط وربنا بيبعت لك رسول. عشان كده ربنا قال وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. مثال برضو كمان يوضح الصورة. في حد عمال يسرق، يا عم انتبه، السرقة حرام، ويفوت ويسرق تاني، يا أستاذ غلط، ويفوت يسرق تالت. يشوف حد اتسجن، ويشوف في الأخبار حد كان بيسرق واتمسك، ويجي مرة يتمسك في المدرسة، ولا يتمسك في البيت، ولا يتمسك من حد، وعمال يسرق رابع ويسرق خامس. والساعة عمالة تتدرج للقيام. أول ما تقوم الساعة ساعتها هتلاقيه في السجن، وممكن سمعته تتدمر، وحياته كلها اللي بعد كده تبقى سيئة بسبب هذه الساعة. ممكن حد يقولك ايه، طيب وانا هبقى عارف هي دي الساعة ولا مش الساعة ازاي؟ ما هو هنا التريك بقى. الساعة مخفية، انت عمرك ما هتعرف اللي انت فيه ده هو الساعة ولا لا. شفت بقى؟ وبالتالي انت مهم تكون مركز. لو انت واعي لمعنى الساعة ومؤمن بيها، فانا لما اعمل ذنب بسرعة بعمل استغفار عشان ما بقاش عمال اعيد فالساعة تيجي عليا. لما اعمل سيئة الحقها بسرعة بحسنة لو اخطأت، وعمال بسرعة ماشي في اتجاه التقويم، لان ربنا بيحاسبنا بالاعمال، ما هياش كوسة، ما هياش بقى تيجي في الاخر الكبائر وهيجي حد كوسة كده يعديني يدخلني الجنة. لا، انا بقيت فاهم عشان ما تقعش علي الساعة. فاللي ماشي واعي ومؤمن بالساعة بهذا المفهوم الخطير اللي اكثر اهل الارض بيكفروا بيه، فهمت بقى دلوقتي ليه ربنا بيقول ان اكثر الناس مش مؤمنين بالساعة؟ لانهم ما يعرفوش، ما حدش تدبر اصلا. وبعد كده لما بيقع في الساعة خلاص بيحصل انهيار. ولو كانت هي دي الساعة، الكارثة انك والله لو اجتمع الناس في الارض ما هترجع تاني. يعني الساعة اللي هي مربوطة بكل نهي ربنا نهى عنه، لو وقعت مفيش مخلوق في الكون هيعرف يرجعك تاني، وما لهم من ناصرين. فهي مخفية، ربنا يستر وما تكونش اللي انت فيه هو الساعة، او انت مقرب على الساعة. فشد حيلك وانطلق وابدأ اسعى. يمكن لو انت آمنت بالساعة يأخر الساعة. تصدق ده ربنا حاطط اوبشن يؤخرهم الى اجل مسمى. فربنا حاطط اسماء للتأجيل. من ضمن علامات واسماء التأجيل ان انت تكون مؤمن. اسم المؤمن ومؤمن بهذه الساعة بيأخرها لك. وبالتالي انت الان بس تبين انك مؤمن، مش عرفت بقى وتبلطج. لا، انا بقيت فاهم النهاردة ان ربنا سريع الحساب، والساعة بتقوم والحساب بيقوم. الله الله الله، ده كله بيحصل بسرعة وكله بيحصل وقتي.
وبالتالي بأكد تاني، أنا بتكلم على المنظور الحالي غير الساعة الكبرى بقى اللي هتكون تجميعة كل الأوامر مرة واحدة في الآخر. فكلما تدرجت الآن وحميت نفسك من الساعة في المواقف اللي بتحصل، كلما انتقلت إلى درجات أعلى في القيام. عشان كده مهم تبقى عارف قاعدة أنا قلتها للي سمع حلقات بقى سيكولوجية الاستغفار، وأكدت على كلمة وهقولها بسرعة كده وارجع لحلقة الاستغفار عشان تفهمها أكتر بعمق. أي فعل في قبليه است معناها انك بتبذل جهد وعمال تتفعل تستفعل، يعني حمم واستحم معايا، استشاط، استثار، يعني عمال يفكر في حاجات تخليه يثير ويفكر كده، يعني تقصد كذا، يعني انت عايز، ويستثير. يا عم بستثير ليه؟ اهدى. عمال يستثير نفسه يعلي الغضب اكتر، فبيعمل وبالتالي شيء طبيعي تلاقي من الافعال المهمة اللي فيها قبلها في الفاظ القرآن استقام، وقال لو استقاموا. وتعال نشوف بقى اللي بيعمل الاستقامة ايه اللي هيحصل له. ثانية واحدة قبل ما نشوف، انا اكدت عليك من اوائل الحلقات، كل من وجهة نظري مش تعميم، معظم اللي اتكلموا عن يوم القيامة والساعة كان بيتكلم وجعلك مفعول به. انت قاعد مستني، وانا اكدت عليك انت هتكون فاعل، انت هتكون عشان تقوم. عشان تعمل القيام لازم تستقيم، ولازم تعرف الافعال اللي ربنا وضعها في الكتاب عشان تحصل عملية القيامة. خلاص، حتة مهمة جدا هأكد لك عليها تاني وبفكرها لك بمنتهى القوة. لو انت بدأت تستقيم هتحمي نفسك ان القيامة تقع فجأة، فانت بتفضل تتدرج اعلى واعلى واعلى حتى الاخر وتكمل في الجنة في الاخرة. الناس بقى اللي مش واعيين لانهم بياخدوا من مذكرات الكتب بتاعت زمايلهم للأسف الشديد، هيجي في الآخر نايم نايم نايم، ولما يقوم كل شيء لله هتبقى عليه الصاعقة والطامة وكل المسميات مجتمع عليه، لأنه ما خدهمش بوعي، ما خدش الزلزلة لوحدها، وما خدش الصاعقة لوحدها، وما خدش القارعة لوحدها، وما خدش الواقعة لوحدها اللي هي خافضة الرافعة، ما خدش كل حاجة بوعي عشان يفوق. خلي بالك، عارف إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة، اللي بيحصل في العالم الآن الواقعة معناها بتقع على مجموعة من الناس نتيجة أخطاء بيعملوها، زي مثلا كورونا. أنا بعتبر كورونا واقعة، كل فترة ربنا بيعمل واقعة عشان تنتبه، والوقائع عمالة تزيد، بتقع وتقع وتقع إلى أن تحدث واقعة كبيرة جدا في آخر الزمن. لو انت ما كنتش بتفوق دلوقتي ومع الواقعة حصل لك رافعة، عند كل واقعة في ناس بيرتفعوا وفي ناس بيخفضوا، فانا عمال واعي، انا قائم الان، انا في حالة قيامة، فانا ببص وبشوف دي الواقعة، وان شاء الله هكون من اللي مرفوعين، لان اي واقعة هي خافضة رافعة، بتخسف بدول وترفع دول، بتخسف بشركات وتقفل وتفلس وترفع شركات، بتخسف ببشر وترفع بشر. يا ترى في واقعة كورونا كنت من اللي خفضوا ولا من اللي ارتفعوا؟ تعرف انت في قيام ولا مش في قيام، ماشي على القيم ولا مش ماشي على القيم. وللأسف انت ممكن تكون لسه جاي النهاردة تفهم موضوع القيم والقيامة عشان ما بحثتش، ما تدبرتش، ما قريتش، بتخلي حد يذاكر لك وهو اللي يمشيك. ركز معايا في الآيات دي كده. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون
إلا أن يشاء الله رب العالمين. أيوة، ربنا سبحانه وتعالى بيضع لنا الآيات وبيبين لنا إن الذكر ده اللي أنزل على عبده ده جاي لمن شاء منكم أن يستقيم. وربنا بيبين لنا بقى المشيئة اللي للأسف برضو الشيطان لم يجعل الناس ينتبهوا ليها مع أعوان كتير، وبالتالي ناس كتير بعدوا عن هذا المعنى. عايز أقولك معلومة فكر فيها بعمق كده. أي فعل عندما يأتي للبشر ما ينفعش أخده بنفس المعنى على الإله. لما بناخده بنفس المعنى بدخل كل الخطوط في بعضها. هو بيكون له مدلول مختلف ولكن المعنى واحد بس المدلول مختلف. يعني ايه الكلام ده؟ ركز معايا كده. لو قلنا انا اصلي والله يصلي، معناها ايه؟ المعنى اتصال، ولكن انا اصلي فده اتصال للاخذ، والله يصلي فده اتصال للعطاء. وبالتالي المدلول اختلف ولكن الكلمة واحدة. مهم تكون فاهم القاعدة دي، علشان في ناس كتير ضلوا لما بدأوا يفهموا مشيئة الله على انها مشيئة البشر. فركز معايا. مشيئة الله معناها علم مع وضع اسباب. مشيئة الانسان معناها عزم مع اخذ بالاسباب. عزم او عدم عزم على فكرة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الله سبحانه وتعالى بيقول لنا وما تشاءون إلا أن يشاء الله. يعني أنت أصلا مش هينفع تشاء إلا لما ربنا يشاء. فطالما أنت شئت يبقى ربنا شاء. إيه يعني إيه الكلام ده؟ تاني كده. وما تدخلون هذا المكان إلا أن أشاء. فأنا جيت لقيتك في المكان يبقى أنا شئت. تاني، لن ترى إلا أن أشاء. فلما أنت شفت معناها أن أنا شئت. وصلت؟ وبالتالي وما تشاءون إلا أن يشاء الله، يعني عمرك ما هتعرف تتكون لديك المشيئة إلا لما ربنا يشاء. فافرح وانبسط طالما أنت شئت. ده إشارة أصلا أن ربنا شاء، لأنك عمرك ما هتشاء إلا لما هو يشاء. وصلت كده؟ دي أول قاعدة. تاني قاعدة، الله سبحانه وتعالى شاء أن يكون في كفار وأن يكون في مؤمنين، أن يكون في مسلمين وأن يكون في مجرمين، أن يكون في حنيفا وأن يكون في مشركين. إيه؟ يعني إيه الكلام ده؟ يعني ربنا وضع مشيئة، دي مشيئة الله، لكن ما أجبرش حد. أنا شئت أن يكون في أوبشن كفر وأوبشن إيمان، هو شاء. أنت بقى بمشيئتك تركب هنا أو تركب هنا. مثال مادي يوضح الصورة، أو مثال حياتي. شاءت شركة الكمبيوتر إنها تعمل أمر ديليت، شاءت، وشاءت إن أمر ديليت بيطير كل حاجة، شاءت. أنت بقى شئت تمسح ملف مهم، أنت اللي مسحته، بس هي حطت المشيئة، حطت اوبشن ديليت، حطت اوبشن كوبي، حطت اوبشن فورمات. طالما الاوبشن محطوط اذا 1,000,000% شركة الكمبيوتر شاءت، فانت مستحيل تشاء الا بعد مشيئتها. وصلت؟ فهي حطها لك خلاص كاوبشن. فلما انت تعمل ديليت او تعمل فورمات فاكيد ده مشيئة الشركة، بس انت خربت الجهاز بتاعك وضيعت كل حاجة. دي مشيئتك انت، استغليت الاوبشن اللي هم حاطينه في الاتجاه السيء. وصلت كده؟ وبالتالي الله سبحانه وتعالى شاء أن يكون في مؤمنين، شاء يكون في كافرين، شاء في جنة، شاء في نار، وترك لنا المشيئة بتاعتنا وقال لنا بقى من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وربنا شاء الفقر وشاء الغنى، وقام قايل لنا يرزق من يشاء بغير حساب. شاء انت بس وهو هيرزقك من غير حساب، يعني من غير عدد يعني. وبالتالي لما الناس ما فهموش هذه المشيئة ضيعوا الدنيا. عشان كده ربنا وضع وشاء ان في اسباب تجعلك تقوم لو انت اخدت بيها. لمن شاء منكم ان يستقيم. وحط مشيئة تانية، اللي مش هيعمل كده لما الدنيا تطربق في الاخر هيقوم. انت حر.
وانت لك الخيار ولك الاختيار. كالعادة اغمض العينين، نفس عميق وطلعه بالراحة، وقول من قلبك: اللهم يا أرحم الراحمين، أستغفرك على كل وقت سلمت فيه عقلي لآخرين. اللهم يا أرحم الراحمين، إنني أشاء أن أستقيم. اللهم نور طريقي، اللهم أرشدني يا رب العالمين، اللهم ألهمني سبل الرشاد لكي أستقيم وأقوم حياتي في الفترة القادمة. يا رب لك الشكر أنني كنت من المستحقين لهذه المعلومات الآن، فاللهم أعني على تطبيقها، فاللهم قوني، اللهم أعني، اللهم كن معي، فأنت وكيلي، أنت وليي في الدنيا والآخرة، وأنا بهذا من المؤمنين. وأراك الحلقة الجاية إن شاء الله.